وي ولا؟ دونك بيان سور العرض ديالنا هو دي لو اكس والطول ديالنا هو اف دو اكس، يعني هاد المسافه هي دي لو اكس وهاد المسافه الصغيره هي العرض هي دي لو اكس. يعني دي لو اكس في اف دو اكس كتعطينا واحد المساحه جزئيه. باغ اكزومبل اس باغ اكزومبل كا، باغ اكزومبل اس كا كتساوي دي لو اكس في اف دو اكس. هادي مساحه المستطيل الجزئي. بقيت تري تري بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان، هاد اكس غيبقى يفاغي من ا ل بي، يعني غيبقى يتغير ليا من ا ل بي. وي ولا؟ يعني في هاد الحاله غادي تغير ليا هاد المستطيلات هادو الصغار اليمونتير، غيمشيو ليا من هنا، غيبقاو باغ اكزومبل هنا مستطيل صغيور وحداه مستطيل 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 اكسيتيرا، يعني مستطيلات صغار. متفقين؟ تري بيان. دونك اشنو غادي يوقع؟ يعني غنجمع على جمعت هاد لي اس كا، يعني جميع هاد المستطيلات اوكي الاليمونتير الجزئيه، شنو سيوقع؟ غتعطيني هاد المساحه، هاد المساحه كامله. وي ولا؟ متفقين ولا لا؟ يعني شنو غنستنتجو؟ شنو هو التكامل؟ التكامل هو مجموع ديال دي لو اكس في اف لو اكس. يعني كيحسب لي كوا؟ كيحسب لي المساحه المحصوره ما بين منحنى الداله ومحور الافاصيل والمستقيمين اكس كتساوي بي و اكس كتساوي ا. بيان. باغ اكزومبل هنا خدينا منحنى الداله بيان سور موجب، ولا بيان سور خدينا الداله موجبه. باغ اكزومبل خديت الداله كوم سا، دونك فين هو التكامل ديالها؟ مثلا من ا ل بي. البي تو سامبلومون هو هادشي كيكون ما بين محور الافاصيل، يعني هادشي. عاوتاني كنشوف هادشي اوكي، يعني عاوتاني هادشي اوكي، يعني على حساب كوا، على حساب الداله واش موجبه ولا سالبه. الا كانت سالبه بيان سور غنحسب هذيك المساحه اللي كتكون تحت محور الافاصيل، ولا كانت موجبه كنحسب المساحه اللي كتكون فوق محور الافاصيل. علاش؟ حيت الا كانت سالبه حيت المنحنى كيكون تحت، ولا كانت موجبه المنحنى كيكون فوق. كنتمنى يعني الامور وضحت. بيان. دونك تو سامبلومون بيان سور هذا هو التأويل الهندسي ديال التكامل. دونك لاحظوا معايا مزيان، هاد او اي جي كيعطينا واحد المربع، ها هو مربع اولا مستطيل. ناخذ حنا مستطيل، يعني ماشي فحال ناخذ مثلا اي تخالف جي اوكي، يعني كيعطينا واحد المستطيل. هذا المستطيل هذا ولا هذا المربع يعني كيبان لكم نتوما مربع. دونك حنا ناخذ المستطيل حيت المربع غير حاله خاصه من المستطيل اوكي، يعني كيكونوا الاضلاع ديالهم متساويين. هادي تو سامبلومون يعني المربع هو حاله خاصه من المستطيل. بيان. دونك هذه كتسمى وحده القياس. دونك بيان سور كتكون باغ اكزومبل بي، نعطيك مثلا او جي هي سنتيمتر مثلا، وهنا او اي حتى هي سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر. دونك الا ضربتهم سنتيمتر في سنتيمتر بيان سور شحال يعطيني؟ يعطيني سنتيمتر اس 2 اوكي، بحال هكا تقريبا اوكي. يعني وحده القياس كنرمزوا ليها بيونيتي ار، كنرمزوا ليها ب ا ار. ا ار تو سامبلومون هي يونيتي ار اوكي. يونيتي هي وحده القياس، يونيتي ار. ار هو يعني المساحه. قلت لكم يعني فاش غنوصلوا لهاد سميتو غنعطيكم الفرق ما بين ار وما بين سيرفاس. كاينه سيرفاس هي مساحه، ولكن المشكل ان هاد السيرفاس يعني كتكون في الفضاء، اما هذا كيكون في المستوى. هذه مساحه في المستوى، هنا مساحه في الفضاء. متفقين؟ غنعطيكم مثال بشي ورقه اوكي. باغ اكزومبل شوف معايا، كتب لكم الورقه. بيان سور فاش كنقول في المستوى كندوي على ثنائي البعد، يعني المستوى ثنائي البعد. سا اي سا ثنائي البعد، يعني تشوف محور الافاصيل محور الاناتيب ثنائي البعد. فاش كنقول على الفضاء يعني الفضاء كومسا، يعني حنا دابا حنا في الفضاء، يعني كيكونوا عندنا ثلاثه ديال المحاور. كيكون عندنا محور او زد، وكيكون عندنا المحور او ايكغيك، وكيكون عندنا المحور كوا او اكس. يعني كيكون عندنا ثلاثه ديال المحاور. دونك لاحظوا معايا هنا كاينه واحد القنت، هنا يعني زاويه قائمه، هنا كذلك زاويه قائمه، وهنا زاويه قائمه اوكي. يعني بحال هذا واحد القنيت ديال واحد البيت اوكي. يعني كتحاولوا تخيلوا معايا كيفاش يعني هادشي. يعني لاحظوا معايا هنا بحال اللي قلت هذا مستوى وهذا مستوى وهذا مستوى اوكي. بيان سور يعني كيعطينا ثلاثه ديال المستويات اوكي، يعني كيعطينا بيان سور في الفضاء اوكي. يعني باغ اكزومبل هذه راه مستوى
ها هو باغ اكزومبل هذا المستوى اللي دابا كنخدموا فيه حنايا هو هذا هو هذا، ولكن كيبقاو لنا جوج ديال المستويات اخرين، اللي هو هذا المستوى هذا حائط حتى هو، اعتبره بحال الحائط، ها هو مستوى اخر. اوكي كيتمنى يعني كتكون كتبان لكم وضحت الفكره. وهذا مستوى اخر. اوكي هادشي بيان سور غنحتاجو في فيزيك، متفقين؟ يعني كنتمنى تكون كتبان، يعني مستوى هنا مستوى هنا ومستوى هنا، يعني بحال واحد الغرفه عندها واحد القنت ديالها. اوكي واحد الحافه ولا هادي قنت يعني ها هي بيان سور عندنا حائط هنا حائط هنا وحائط لتحت. اوكي اولا الارضيه بيان. دونك هذا بيان سور هو معنى بيان سور فاش كندوي على كوا على ليسباس او على الفضاء. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان، الا كانت هذه الورقه مثلا في المستوى كومسا، يعني في المستوى مثلا في السبوره، يعني شنو هو المساحه ديالها؟ طول في الارض. يعني علاش؟ حيت يعني مستويه على ثنائي البعد. ولكن الا درت لها مثلا في الفضاء كومسا مثلا، راه كتبقى نفس المساحه وي ونو، ولكن هذه ماشي في المستوى، يعني كتكون صعيبه شويه نحسبوها. اوكي بيان سور صعيب نحسبوها، داكشي علاش كتسمى سيرفاس. دونك هذه كتسمى سيرفاس يعني في الفضاء. اوكي يعني في ليسباس. وهنا فاش كندوي على البلون كندوي على بيان سور مساحه في المستوى، يعني ار. دونك هنا ار. اوكي بيان نتمنى يعني نكون توفقت باش فهمتوا هادشي. ار وسيرفاس حيت بيان سور مهمين. اوكي بيان دونك متفقين صي. دونك يعني هادشي اللي كاين بيان سور في التأويل الهندسي ديال التكامل، يعني باش كيقول لك احسب المساحه المحصوره ما بين منحنى الداله و بيان سور منحنى الداله ومحور الافاصيل والمستقيمين ذو المعادلتين اكس كتساوي ا و اكس تساوي بي، فانك كتحسب تو سامبلومون التكامل. اوكي حيت شنو قلت لكم؟ التكامل هذا الرمز هذا الرمز تو سامبلومون راه هي اس، وهاد اس جات من الصوم. هاد الصوم يعني ما كنبقاوش نستعملوا هاد السيغما، حيت هاد السيغما كنستعملوا على شي حاجه اللي ديسكونتيني متفرقه. اوكي اولا كيفاش متفرقه؟ يعني ديسكونتيني منفصله باغ اكزومبل، يعني منفصله. اوكي يعني كيكون النقط دي بوين. اما فاش كنستعمل هاد الانتيغرال كندوي على شي حاجه كونتيني، يعني مثلا المساحه شي حاجه كونتيني. بيان سور نتوما غتعرفوا على هاد الانتيغرال فقط، من بعد الباكالوريا غتعرفوا على الانتيغرال دوبل والانتيغرال تريبل. هاد الانتيغرال دوبل كيحسب لك السيرفاس. اوكي يعني في الفضاء، وهاد الانتيغرال تريبل كيحسب لك الجسم، يعني جسم يعني كور. اوكي يعني اولا وي كيكون واحد الجسم يعني في الفضاء، كتحسب واحد الجسم في الفضاء مثلا مكعب اكسيتير، يعني شي حاجه في الفضاء. بيان يعني هادو نتوما ما عندكمش، عندكم غير هذا الانتيغرال سامبل. اوكي يعني التكامل العادي. بيان دونك دابا نعطيو بيان سور شنو كنقصدو ب لتكن اف دالة متصلة على ابي. متفقين؟ التكامل من A إلى B دو اف دي اكس دي دو اكس هو المساحة، أو لا هو مساحة الحيز. دونك نديرو مساحة الحيز حسن، باسكو يعني كندويو على واحد الحيز محصور ما بين شي حوايج. دونك هو مساحة الحيز المحصور بين كوا محور الأفاصيل ومنحنى الدالة والمستقيمين ذو المعادلتين x تساوي a و x تساوي b. صحيح. دونك هذا بيان سور هو هذا التكامل، يعني هذا هو التأويل الهندسي للتكامل. اوكي وحدة قياس، شوف معايا وحدة قياس المساحة كيعطيوها لك بيان سور. وحدة قياس المساحة نرمز لها ب بيان سور unité R يعني A، يعني هذه unité R. وحدة القياس R قلت لكم يعني R يعني
مساحه في المستوى. اوكي، ار مساحه في المستوى، يونيتي يعني وحده. اوكي، وحده المساحه. بيان، يعني كتكون بيان سور باغ اكزومبل بهذه تقدر تكون بالمتر او كاري، تقدر بالسنتيمتر او كاري، تقدر تكون بالديسيمتر او كاري، تقدر تكون بالكيلومتر او كاري. اوكي، يعني على حساب بيان سور التمارين، كل تمرين يعطيكم بيان سور الوحده. بيان سور ولدينا مثلا هذه غنسميها مثلا ا، يعني ار ا، هذه المساحه ديال هذه اللي يعني هو التكامل. ا يساوي يعني هذه المساحه كتساوي كوا، كتساوي لانتيغرال ا بي اف دو اكس دي دو اكس، وغنضربها في يونيتي لير يعني يو ا في يو ا. بيان، نعطيكم شي مثال بسيط. وبيان سور هاد المره ما نعطيكمش الفونكسيون غير بوزيتيف، نعطيكم فونكسيون بيان سور تكون بوزيتيف ونيجاتيف باش يعني تعودوا على كيفاش تحسبوا. اوكي.